السلام عليكم الاخوان، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى انكم تكونوا بخير وعلى خير. كي درتو مع رمضان؟ وجدتو شويه، وجدتو شي حلوه، وجدتو شي بغرير، وجدتو شي مطيشه درتوها في ال congélateur؟ الله يدخل علينا بالصحة والسلامة وبطول العمر وبجميع ان شاء الله الاشياء المزيانه والايجابية في الحياه. اليوم ان شاء الله غادي الفيديو ديالنا غادي يكون على الاوراق ديال 10 سنوات، الاوراق المطلوبة و اشنو هما الاسئلة اللي كيطرحوا عليكم فاش كتمشيو la préfecture او العماله، فاش تمشيو تحطوا ال dossier ديالكم. اول حاجة بغيت نشير ليها هو الناس اللي دفعوا déjà الوراق عندهم 10 سنوات وبغي عاوتاني يجددوا الوراق ديال 10 سنوات، ما كيتطبقوش عليهم هاد الشروط. حتى بالنسبة لل niveau ديال، حيت كاينين ناس كبار دافعين ل 10 سنين، ما كيتطبقش عليهم نفس القانون، هادوك عندهم شروط اخرين حيت عندهم الاقدميه. OK، بالنسبة لحاجة اخرى، هو بعض الناس قال لك لا، منين جبتي هاد الهضرة هذه؟ كذبه ديال زعما تيسولوك في la préfecture وتيسولوك في البوليس. ها اختي، هاد الهضرة صحيحه 100%، وماشي غير انا اللي دزت من هاد l'entretien، ناس بزاف دازوا من هاد l'entretien. وفي l'entourage ديالي، فاش كتبغي تحطي ال dossier ديالك ديال 10 سنوات، الا ما ضروري تكوني موفرين فيك الشروط، من بينها تكوني حاصله على ال A2. الا ما كنتيش حاصله على ال A2 راه تيبقاو يجرجروا فيك وتيعطيوك غير عامين عامين عامين، 3 سنين. بالنسبة للحاجة الاخرى هي الاسئلة اللي تيطرحوا عليكم في la préfecture. الاسئله، انا فاش مشيت نحط ال dossier ديالي تصدمت فاش بدا يطرح عليا الاسئله، جاتني بحال الصدمه. جاب الله انا كانت عندي واحد شوية الدرايه، واصلا كنت انا كي قلتو كان عندي واحد شوية الثقافة عامه، فاش جيت كنت curieuse باش نعرف شحال من حاجه. OK، فلهذا هذا الفيديو باش ان شاء الله فاش تمشي la préfecture ما تبقايش مصدومه، بعدا يكونوا عندك واحد شوية تاع les bases باش تقدري تزتي راسك ويعطيوك الورقات ديالك وما تقوليش، حيت بعض المرات دابا فاش يدوزوا لك ال test وما تتنجحيش فيه مثلا وما تيكونوش عندك ال A2 وداكشي وما تيكونوش متوفرين فيك الشروط، تيعطيوك عامين وما كتعرفيش حتى علاش. OK، هذيك علاش تنقولها لك في هذا الفيديو، راه كي ما متوفرينش فيك الشروط وراه كي ما جاوبتيش مزيان، مثلا تيقول لك vous n'êtes pas assez intégré، vous n'avez pas assez de connaissances، d'accord، de la culture de la France ولا. المهم غادي نبداو على بركة الله. الاسئلة اللي طرحوا عليا في la préfecture. La préfecture، نهار جمعت الوريقات ديالي وقررت انني ندفع ال10 سنوات، انا فاش جيت عطاوني عام، من بعد عام عطاوني عامين، من بعد عامين دفعت ل10 سنين. وفي ديك ال10 سنين دفعت الجنسيه، يعني ما تسنيتش بزاف. فاول سؤال فاش حطيت، دخلت لل guichet، السيد اللي كان في ال guichet عطيته الوراق، vérifié الوريقات انهم كلهم هما هادوك، tout est à jour. هو يسولني، انا عطيته الورق، هو يقول لي vous faites quoi dans la vie؟ المهم قلت ليه اول سؤال vous faites quoi dans la vie؟ قلت ليه اشنو كندير. ديك الساعة كنت مازال كاع ما خدامه، كانوا عندي الوليدات وداك التخربيق. المهم ما كنتش خدامه، كنت المهم تندير d'autres formations ولكن ما كنتش خدامه. OK، بالنسبة للناس اللي تيقول لك ضروري تكون عندك CDI، انا ما كانش عندي CDI وعطاوها ليا. يعني ماشي ضروري تكون خدام، غير هو بحال دابا اللي جات بالزواج، راه الزواج هو اللي تيساعدك باش تحصلي على دوك الاوراق، ماشي شي حاجة اخرى. الا كنتي خدامه راه c'est un truc de plus، يعني حاجة من الفوق. السؤال الثاني قال لي c'est quoi le 14 juillet؟ Le 14 juillet، c'est une fête nationale، يعني تيخصك تعرفي اشنو هو le 14 juillet. جاب الله كنت عارفاه، حيت انا اصلا فاش كنت ولدت بنتي كنت ولدتها في le 14، قرب le 14 juillet، كنت باقا في l'hôpital، كانت le 14 juillet، وكنت عارفه بانه c'est une fête nationale. السؤال الثالث c'est qui le président de la République؟ تتقولي ليه السمية ديال الرئيس ديال الدوله. قلت ليه c'est Emmanuel Macron، c'était Emmanuel Macron. والسؤال الرابع هو comment s'appelle le maire de Montpellier؟ بحكم انني في مونبوليي، سولني على مونبوليي وعلى شكون هو le maire ديال مونبوليي. الحمد لله كنت عارفاه، جاوبته. OK، وهو يقول لي comment s'appelle le maire. De ma commune، البلاصة اللي انا ساكنة فيها، la commune فين انا ساكنه. سولني على le maire ديالها. ولله الحمد كنت عارفه شكون هو le maire، حيت انا كنت intéressée باش نعرف شكون le maire ديال la commune ديالي فين عايشه، le maire تاع مونبوليي. الحمد لله هادو كنت عارفاهم. الحاجة اللي دهشرني فيها، اللي vraiment ما كنتش منتظراها، هو يقول لي: donnez-moi deux journaux français. قال لي deux types de journal français ولا magazine français. عرفتي راه جاتني بحال التلميصه على عينيا. قلت ليه Midi Libre، حنا في المغرب عندنا Midi Libre وداك الشيء. المهم قلت ليه Midi Libre، قلت ليه 20 Minutes، حيت كان داك le journal ديال 20 Minutes تلقى بعض المرات حدا ال train وكنبقى نقرا، داك اللي كيفرقوا عليك في الزنقة ولا تتلقاه محطوط حدا في les arrêts ديال le tram. هذاك هو اللي قلت ليه. المهم وفلتنا، ولكن الصراحة هذا السؤال ما كنتش متوقعاه وما كنتش موجده ليه كاع بصفة نهائيه. السؤال الاخر قال لي: c'est quoi la capitale de la France؟ La capitale de la France الحمد لله هي باري. صافي، وجاوبت على الاسئلة وانا راجلي كان نيت مصدوم، حيت انا اصلا فاش تنبغي نمشي ندفع كاع الاوراق ديال الاقامه، que ce soit 10 سنين، que ce soit العام، que ce soit العامين، دائما تيمشي معايا. وهما اصلا تيكتبوا لك انه c'est obligé باش يجي معاك الزوج ديالك، حيت تيكون عبر الزواج، الاوراق عبر الزواج، يعني تيكون obligé عليك انه يكون معاك الزواج ديالك. وبالنسبة l'entretien اللي دوزت مع البوليس، حتى حطيت ال dossier ديالي عند la préfecture وعيطوا عليا البوليس. واحد النهارات كنت قاعده، توصلتني ورقة بان كي خصك تجي la poste de police اللي حدايا. صافي مشيت ليه، مشيت la poste de police واحد النهار، عطاوني le rendez-vous، les horaires et tout، ومشيت عاوتاني انا والزوج ديالي، ديت معايا حتى ولادي. صافي دخلت قعدت، حتى هما كيطلبوا لك اوراق، كيطلبوا لك les avis d'imposition، كيطلبوا لك لا ترانسكريبسيون دو مارياج، تيطلبوا لك ال passeport، ال photocopie ديال ال passeport ديالك، كيطلبوا لك الوراق ديال الدراري ديالك، داك les extraits de naissance ديال الوليدات. اش كيطلبوا لك اخر؟ Justificatif de domicile. كيطلبوا لك عرمت الوراق. المهم فاش تيصيفطوا لك الورقة كيقولوا لك ها الورق اللي تجيبي معاك. صافي حضرنا، قعدنا، استقبلتنا واحد البوليسيه، دخلنا للبيرو. انا كنت مخلوعه، حيت اصلا هذيك البوليسيه صعيبه، هي اصلا من دوك الناس اللي تتبان في وجهها صعيبه. عرفتي قلت لكم داك النهارات راه كاينين الناس ils vous met à l'aise de suite وكاينين des gens ils vous met mal à l'aise de suite، يعني بلا حتى شي حاجه. هي سبحان الله باينة عليها وكتسولني بواحد الشده. صافي قالت لي: vous habitez où؟ بقيت نقول لها، قالت لي: vous faites quoi dans la vie؟ ديما هما تيسولوك على vous faites quoi dans la vie. صافي سولاتني. غير هي حاجة وحده تنقولها لكم دائما، فاش تكونوا في شي موعد نتاع البوليس او la préfecture، فاش تكوني قاعدة انت وراجلك، خلي حتى يسولوك. فاش يسولوك جاوبي، فاش يسولو راجلك يجاوب. ما تكونيش انت تتنقزي على الهضرة فاش يسولوه، ولا هو ينقز على الهضرة فاش تسولي. Non، يتسولك جاوبي، سولته هو يجاوب هو. سولتني انا الاولى. المهم قالت لي، سولتني وداك الشيء، قالت لي: واش عائلتك ساكنين هنا؟ قالت لي: est-ce que vous avez des liens en France؟ قلت لها: non، à part mon mari. قلت لها: j'ai pas de liens. قلت لها: عندي خوتي ولكن ساكنين في بلاد اخرى في l'Europe، ماشي في فرنسا. قالت لي: vous avez combien d'enfants؟ Est-ce que vous avez déjà des enfants avec d'autres mariages؟ قلت لها: non. المهم وليداتك شحال عندهم؟ وهي تسولني واحد السؤال جاني شوية في شكل، قالت لي زعما كاينه vous êtes musulmane؟ قلت لها: oui. وهي تقول لي: si par exemple votre enfant زعما فاش يكبر il voulait pas être musulman، qu'est-ce que vous allez faire؟ قلت لها: انا je vais rien faire. قلت لها: les enfants، قلت لها، on leur donne une éducation. قلت لها: ولكن مني تيكبروا راه c'est leur choix، c'est leur vie، يعني هما ال responsables de leur vie et de leur choix. صافي قلت لها انا اصلا، والصراحة انا من داك النوع اللي اصلا في العقل ديالي هكا تنفكر، يعني راه تنقول التربية راه غير من عند الله والهداية من عند الله، حيت. بعض المرات الوليدات راه تيكونوا تتربيهم كاع على واحد التعاليم وعلى واحد القيم، وفاش تيكبروا تيوليو وحدين اخرين تيبغيو ما يتبعوا داكشي اللي قال لهم بخوهم. يعني انا ماشي متعصبه بالنسبة لداك اللي كبر وبغى يولي حتى ما عرفت شنو يوري، انا ماشي شغلي. وهذا هو الجواب الصراحة اللي جاوبتها، وتتكتب داكشي كله تتنوطيه. المهم نوطاتو صافي، وهي تقول لي merci madame. سولات راجلي اش تيخدم، واش كان فايت ليه مزواج، واش عنده شي دراري من زواجو القديم، واش. المهم حتى هو سولاتو بعض الاسئله. صافي من بعد سالينا، قالت لك merci madame merci، حنا راه غادي نصيفطوا ال rapport ديالنا la préfecture et c'est tout. صافي، وما يمكن على داك ال rapport تيربطوه، تيشوفوا نيت واش نتوما باقيين مزوجين او لا، حيت يقدروا بحال دروك الا مشيتي غير بوحدك يقدروا يقولوا لك et votre mari زعما il est où، يقدروا فهمتي. مع دابا هما تيعطيوك الوراق بالزواج، تيخصك تبقاي في الزواج ولا تيوليو شروط اخرين وتتولي هضره اخرى. المهم هذا الشيء اللي سولتني بالنسبة للبوليس، يعني ما تصدموش بالنسبة للناس اللي تيدافعين بيدفعوا ل 10 سنين، الا عيطوا عليكم البوليس ما تخلعوش، سيروا عادي la préfecture حتى هي الا سولوكم جاوبوهم عادي، الا شي سؤال ما عرفتوش زابوه صافي، يعني راه ما عندكم ما ديروا. ودابا غادي ندوزو للوراق اللي غادي يطلبوا لكم باش تدفعوا ال dossier، يعني تقدروا ديروا الطلب غير par internet. اول حاجة هو le titre de séjour ديالكم او الوراق الاقامة اللي عندكم، يا فيها عام يا فيها عامين، تكون باقا ساريه المفعول، ما تكونش مساليه اصلا. نتوما راه غادي تكونوا دفعتوا 4 شهور ولا 3 شهور قبل، OK. وواحد الشرط ما تنساوش، تكملوا 3 سنين ديال الزواج، عادة تيعطيوكم 10 سنين، الا ما كملتوش 3 سنين ديال الزواج راه ما تيعطيوكمش ال10 سنوات. غادي تجيبوا copie intégrale ديال العقد ديال الزواج ديالكم، الا كنتو دايرين ليه لا ترانسكريبسيون، يعني جيبوا لا ترانسكريبسيون دو مارياج. غادي تحتاجوا ال passeport ديالكم، كاع les pages، la page الاولى اللي فيها المعلومات ديالكم و la page اللي طبعوا لكم فيها الفيزا، ضروري تطبعوا ليهم، ما تخليش حتى تمشي وما تكونيش دايرة فوتوكوبي، من الاحسن سيروا دايرين الفوتوكوبي ديالكم. الحاجة الاخرى هي justificatif de domicile، l'EDF، تكون فيها سميتك وسميت الزوج ديالك. هادشي علاش نقول لكم دائما الا كنتو جايين بالزواج من الافضل انكم ديروا واحد ال compte bancaire، compte joint، يعني تيكون un compte commun في سميتك وفي سميت راجلك، باش تيكونوا انت هذاك تتكون وثيقه، وراجلك فاش يجيبك يزيدك في الوراق تاع الماء والضو، يزيدك في الوراق ديال الكرا، باش اي ورقة تكون فيها سميتك وسميتو، يعني ما يلقاش مشكل فاش تبي تدفعي الوراق مال هادي، فهمتوا؟ يعني من الاحسن ان الوراق ديالكم تكون فيهم سميتك وسميتو، surtout les justificatifs de domicile بحال الوراق ديال الضو، الوراق الماء، الوراق ديال les impôts، ديال les impôts راه غادي تكون سميتك فيهم obligé. وبالنسبة les justificatifs de domicile تيخصهم يكونوش فايتين 6 اشهر، الا كانوا فايتين 6 شهور راه ما تيقبلوهمش لكم، تيكونوا مات ليهم كي تنقولوا الحوت. الحاجة الاخرى هي التصويره، تقدري تمشي تصوري النهار بنهار، راه في la préfecture كانوا دايرين واحد ال borne ديال التصاور، ولا انت تصوري كاع انت في دوك les bornes، ولا عند شي مصور تصاور يكونوا ديال officiels، ديال الفيزا، OK. غادي يطلبوا لكم حتى ال certificat médical اللي كنتو درتو في l'OFII. بالنسبة للناس اللي دوزو l'OFII راه تيعطوكم واحد ال certificat médical، هذيك ال certificat احتفظوا بها وراه غادي يحتاجوا لها في la carte 10 سنين. بالنسبة للناس اللي واخا يكونوا فرنسيين جايين من شي دولة، ولا مثلا الناس اللي الدول ديالهم تتقبل بالتعدد، يعني هادوك الناس الرجال ديالهم خصوصا الرجال تيخصهم يكتبوا واحد الورقة تعهد بانهم ما غاديش يديروا التعدد، حيت الا داروا التعدد هما في فرنسا غادي يجيبوها في روسهم. تسمى une déclaration sur l'honneur de non polygamie en France، يعني في فرنسا راه ما غاديش تكون داير ال polygamie. المهم الا يمكن كنتي دايرو في شي بلاد قبل ما تجي ولا شغلك هذاك، ولكن في فرنسا ما يسيقوش لك الخبر انك داير ال polygamie ولا شي حاجة. غادي تحتاجوا كذلك ال justification de la nationalité française ديال votre conjoint، يعني واحد الشهادة تثبت زعما الجنسية الفرنسية ديال الزوج ديال، غير ديك la pièce d'identité ديالو فوتوكوبي ديالها كافيه، ولا فوتوكوبي ديال ال passeport ديالو راه كافيه، ماشي شي حاجة اخرى. Comme justificatif de la communauté de vie، اللي هي واحد الشهادة ديال زعما انكم هاد المدة كلها وانتم مزوجين وما زعما ما وقفتوش في الزواج ديالكم، ماشي شي مرة مشيتي عشتي بوحدك ولا هو خرج من الدار مشى عاش بوحدو، يعني بقيتو مزوجين هاد 3 سنوات كنتو بقيتو مزوجين. يقدر الزوج ديالك يكتب لك ورقه. في بعض الحالات راه يقدروا يكتبوا لك une attestation sur l'honneur qu'on est marié depuis 3 ans et حنا مزوجين ما عمرنا تفارقنا. يقدروا يطلبوا لكم هاد l'attestation. اي ورقة تدل على انكم كانت عندكم la communauté de vie، يعني ما الزواج ديالكم، بحال الورقة ديال الوليدات الا كانوا عندكم وليدات، جيبوا la copie intégrale تاع الوليدات حتى هادي كيساعد. بحال دابا الورق ديال الدار، مني جيتي دخلك فيهم راه تيكون مكتوب من امتى وانتيا معاه. كي قلت لكم دائما les justificatifs احتفظوا بهم. و la justificatif الاخرى هي justificatif de votre intégration républicaine، هذيك اللي قلت لكم ديال l'OFII، راه كتسنيو على ديك ال justificatif و بانك دوزتي داك 3 jours ديال la formation civique. و خصك la justificatif ديال زعما vous connaissez largement ou suffisamment, vous avez des connaissances en langue française، يعني le A2 اللي تنهضروا عليه. Alors بالنسبة للناس اللي حصلوا على شهادة في فرنسا تعادل niveau 3، بحال واحد الاخت سولاتني، هذيك راه ما محتاجاش دوز ال niveau تاع اللغه، وحتى بالنسبة للجنسيه راه ما محتاجاش دوز ال niveau تاع اللغه. الناس اللي عندهم شهادة في فرنسا حصلوا عليها، بحال دروكا حصلوا على شي CAP petite enfance ولا auxiliaire de vie ولا assistante maternelle، non، ال auxiliaire de vie، oui، aide-soignante، هاد les diplômes كلهم تيكون تيعادلوا ال niveau 3، وال niveau 3 مطلوب، يعني ما محتاجينش انكم دوزوا اللغه. Déjà هاد les formations الا ما كانش عندكم ال niveau ديالكم طالع في الفرنسي راه ما غاديش تدخلوا تقراوهم، يعني تيخص ال niveau ديالكم يكون طالع عادة. يعني الناس اللي عندهم هاد la formation بلا ما يدوزوا ال A2 راه معفيين منه، غير الدبلوم ديالكم راه كافي. بالنسبة للناس اللي ما دوزوش la formation civique، يعني ما عندهمش هذيك ال contrat d'intégration، ما سناوهاش، يقدروا ياخذوا واحد l'exemplaire يسنيوه ديال l'engagement à respecter les principes de la République، يعني كتسني انك انجاجيتي معاهم باش تحترم المعالم ديال الدولة الفرنسية فقط. وغادي تجمع ال dossier ديالك وغادي تدفعو par internet، دروكا راه ولاو تيدفعو sur internet، وصافي هادشي اللي كاين. وغادي تسناو هما غادي يصيفطوا لك وغادي يقولوا لك اجي la préfecture ولا غادي يعيطوا عليك البوليس. وكاينين بعض الحالات راه ما كيعيطوش ليهم لا la préfecture لا البوليس، كاينين بعض الحالات يعيطوا عليهم la mairie اللي حداك، هي اللي كيقولوا لك اجي وجيب لينا حتى هما وراق. بحال واحد الاخ تنعرفو عيطوا عليه في la mairie اللي حداه وطلبوا ليه شي وراق وسولوه شي بعض الاسئلة فقط. توكلوا على الله وسيروا دفعوا ل10 سنوات باش ما تكونوش كل مرة في le stress، ويبقى لكم الوقت باش تدفعوا ان شاء الله الجنسيه. والله يسر لكم، والى الفيديو القادم ان شاء الله. بسلامه.